المحنشات ديالي وجدوا، ودرت هاد القنينطات حتى هما معاهم. شاطت لي الورقة ودرت حتى هاد القنينطات، جاو غزالين ما نقول لكمش عليهم، غير جربوهم هائلين. والقرمشه يا سلام. وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع احبابكم والاصدقاء ديالكم، واللي ما مشتركش معايا في القناة يشترك معايا ويدير ليا like ويفعل زر الجرس و commentaire. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. صافي السردين ديالي ها هو تشحر، وغادي نخليه دابا على جنب ونشحر الباقي ديال المقادير. هو تشحر، الريحة ديالو طالعه كتجي. دابا غادي نديرو في اناء، وغادي نعاود ناخذ نفس المقله وغادي vermicelle حتى هو الماء ديالها درت فيه هذوك القطع ديال الكروفيت، وغادي نديرها دابا، غادي نديرها غير تطلع ونطفي عليها النار، ما خصهاش طيب بزاف باش ما تجيش مقيه، ما تجيش هاريه، ما خصهاش طيب بزاف. جوج ديال ال vermicelle عندي، عرفتي على بنا كتجي انا سبق ليا ودرتها جات غزاله، ودرتها بسطيله كبيرة جات فنه ما نقولش لكم عليها. وانتم الا عندكم حتى الدجاج وبغيتو تزيدوه تضيفوه ليها ضيفوا الدجاج، المهم اي حاجة. كاين عندكم الكراميل، بغيتو، انا ما عنديش، بغيتو تزيدوا الكراميل تضيفوه ليها حتى هويا. غادي ندير واحد شوية ديال الملحة، وغادي نغطسها هنايا. عندي هنا شوية ديال الزعتر حتى هو غادي نزيدو. صافي هاد ال vermicelle غادي نطفي عليها، صافي غادي نطفي عليها وغادي نبداو نوجدو هنا غادي ناخذ واحد الاناء فاش غادي نجمع سميتو القيله ديالي فاش غادي نشحر غادي نشعل العافية، نشعل النار وغادي ندير زويته هنا فين غادي نشحر الهادي ديالي. غادي نزيد هنا شوية ديال العطريه اللي سبق ليا وذكرت، وغادي ندير شوية ديال الزبدة. غير طريقه. هنا غادي ناخذ هاد الكفتة ديالي اللي طحنت وغادي نبدا نشحرها هنايا. هي راه مديور فيها العطريه كلها، خاصني غير واحد شوية ديال الحامض اللي غادي نعصر غادي نزيدو فيها، لان الحامض كيتواتى مع الحوت بزاف. غادي نعصر عليها واحد نص حامضه. وعندي الحامض مصير حتى هو غادي نقطعو رقيق وغادي نزيدو معاه العظيمات. اهلا وسهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ورمضان مبارك سعيد. اليوم فيديو جديد، بغيت ندير محينشات وقلت نشارككم معاكم محنشات بالسردين. السردين على شكل بسطيله وهما محنشات. عندي السردين شديته درت ليه العطريه، كمون والتحميره والعطريه ديال قشرة الكروفيت فيهم قاقله وبسيبيسه ولسان الطير وورق موسى، ودرت شوية ديال الكمون وشوية ديال البزار والثومه وقزبر ومعدنوس وطحنتهم. وهما هادو، هذا السردين مطحون. وغادي ندير شوية ديال الكروفيت، غادي ندير شوية ديال الكروفيت حتى هويا. ودابا غادي نعطيكم المقادير. هذه العطريه، هذه شرموله كنت صوبتها وشاط ليا منها هاد المقدار هذا، وخليته باش غادي نديرو هنايا في هاد الشرموله ندير فيها. غادي تشوفوا الفيديو، راه غادي تشوفوا الفيديو مازال ما درتوش. درت فيها القزبر والمعدنوس والثومه والحامض مصير والحامض معصر والتحميره والكمون وشوية ديال الخرقوم والبزار والسكينجبير ودوك المقشور ديال الكروفيت مطحونين ب les quatre épices. هنا عندي الزيتون مقطع، زيتون مقطع، وهنا عندي الفلفلات بجوج مقطعين، الحمراء والخضراء مقطعين رقاق في ال hachoir. هذا الكروفيت، عرفتي هاد البسطيله ديال السرديل كي كتجي ما نقولش لكم. وهذا السرديل ديالي اللي قلت لكم راني طحنته بالعطريه ومعاه القزبر ومعدنوس وكل شيء. ودابا غادي ندوزو. وعندي هنا الثومه اللي غادي نزيد، هذه الثومه. هنا من بعد ما طاب ليا الكروفيت زدت عليه الفلفله الخضراء والحمراء وزدت الشامبينيون، ها هو مصوبه هنايا في القرعة، وزدت الهريسه، وغادي نضيف دابا شوية ديال المليحه. وهذا الشيء غادي يبقى يتشحر، ومن بعد ما يتشحر غادي نديرو في الكسكاس يتصفى حتى هوايا، باش داكشي على ما برد يكون نشف من الماء، ما تكون فيه حتى قطرة ديال السائل. وداك السائل هو باش غادي ندهن الورقة ديالو. دوك صافي. من بعد ما تقلى ليا داكشي الفيرميسيل، ودابا غادي نزيد واحد رشيشه ديال سميتو ديال الزعتر، وغادي نخلط كلشي مع بعضو. حتى يتجانس ليا هادشي كامل. وغادي نديرو في الكسكاس باش يتصفى وتبقى فيه حتى قطرة، وعلى ما تصفى غادي يكون بارد، وعاد غادي نبدا نصاوب المحيمشات ديالي. غادي نزيد فيهم السردين ديالي اللي شحرت حتى هو. هانتوما الكويدات معايا، اللي عجبو الفيديو ديالي وعجبته الطريقة يطبقها. السردين راه موجود تبارك الله، بلاد الخيرات هذه، واخا غالي شوية ماشي مشكلة. كيلو ب20 درهم راه يدير لك بسطيله ولا محيمشات ولا اللي كان. المهم يعجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الحباب ديالكم والاصدقاء، واللي ما مشتركش معايا في القناة يشترك معايا في القناة ويدير لي like و commentaire، ونتلاقاو في الفيديو المقبل اللي غادي نصاوب معكم المحيمشات فيه. صافي هنا كنوجد في المحيمشات ديالي، غادي ندير معكم واحد وحده ولا جوج. راني صوبت شي كمية بعدا. صافي بهاد الشكل هذا، اللي بغى يدير الفرماج كيديرو، واللي ما بغاش يدير الفرماج راه ما كيديروش. المهم انا درت شوية ديال الفرماج موتزاريل، وتقدروا ديروا فرماج احمر ولا داك الفرماج ديال les tranches داك ديال الساندويتش. صافي وكندويوها هكذا على شكل حلزون. وكنديروها في اللاطه، والفران راه هو كيسخن. غادي نعاود ندير واحدة اخرى عاود، والحشوه راه باردة مزيان، باردة مزيان. وما تزيروش عليهم باش ما يطرطقوش ليكم. صافي البنات، نتلاقاو في الشكل النهائي ان شاء الله. ملي طيب وتوجد غادي نتشاركها معكم. الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش ديروا لي like واشتراك، واللي ما اشتركش معايا في القناة يشترك معايا، وشي commentaire زوين، وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء ديالكم. من بعد ما تشحر ليا سميتو، مسحت الفيديو بيديا، تشحر ليا السمك ديالي، ها هو درته هنا يتخضر. دابا غادي ندير سميتو، غادي ندير المقادير البقية ديال المقادير باش تدير. باش تشحر حتى هي. غادي نجيب الزيت، ندير واحد شوية ديال الزيت. وغادي نشحر فيها الكروفيت. بواحد الطريقة ديال سميتو الزبيده. وغادي ندوز الكروفيت حتى هو يتشحر. وفي نفس الوقت غادي ندير هادي سميتو ديالي الزيتون حتى هو يتشحر حداه. وغادي نضيف عليهم شوية ديال سميتو ديال هاد الشرموله اللي مصاوبه. شفت هاد المعلقة هادي. غادي نزيد شوية ديال الملحة، ضروري من الملحة باش يجي داكشي بنين. واخا الزيتون راه سميتو هاد الكروفيت خصو شوية مليح باش يجي بنين. انا درت غير قريصه ديال الملح. المحنشات ديالي وجدوا، ودرت هاد القنينطات حتى هما معاهم. شاطت ليا الورقة ودرت حتى هاد القنينطات، جاو غزالين ما نقول لكمش عليهم، غير جربوهم هائلين. والقرمشه يا سلام. وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع احبابكم والاصدقاء ديالكم، واللي ما مشتركش معايا في القناة يشترك معايا ويدير ليا like ويفعل زر الجرس و commentaire. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.